السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة هعمل معاكم الجمبري بطريقة جميلة جدا، بطريقة العجينة اللي احنا بنقول عليها الطنبورة. بنعجنها، يعني هي بتبقى عجينة ومحطوط عليها مكونات هنقول عليها حالا. بس الاول يا ريت تشرفوني بلايك وشير وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد من وصفاتي، وصفات ام معاذ. واللي ما شرفنيش بالاشتراك يشرفني، اهلا وسهلا بيه. تعالوا بينا بقى هقول لكم على الطريقه وعلى المقادير بتاعتنا. معانا هنا 3 معالق دقيق، ومعانا التوابل اللي هنحطها على الدقيق: نص معلقه فلفل، نص معلقه بيكنج باودر، معلقه كبيره من النشا، ومعلقه صغيره من الملح. بنبدأ نحطهم كده على الدقيق بتاعنا وبنقلبهم بالشكل ده. وبعد كده هنحلهم باللبن بالحليب اللي هو حليب طازة بالشكل ده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بنحطش كتير علشان خاطر ما تخفش العجينه قوي. احنا عايزينها عجينه تبقى متوسطه الليونه، ما تبقاش تقيله وكمان ما تبقاش خفيفه بالشكل ده. بنبدا بقى نقلبها ونعجنها كويس بالشوكه علشان خاطر ما تسيبلناش اي تكتلات في قلب العجينه اهي بالشكل ده. وكمان معانا ايه؟ معانا بيضه. هنبدا نحط البيضه بالشكل ده اهو ونقلبها، نخلطها كويس جدا. واذا لقينا ان العجينه لسه تقيله قوي، علشان احنا مش عايزينها تقيله جدا، بنخفها تاني بشويه زيت، بشويه حليب. بنخفها تاني بشويه حليب بالشكل ده اهي. هي كده تقيله جدا، هنحط شويه حليب تاني مش كتير برضو علشان خاطر نتحكم في سمك العجينه بتاعتنا اهي. واحنا لما بنتبع الخطوات دي، يعني لما بنحط البيضه بعد ما بنقلب العجينه مع الحليب، بالحليب العجينه ما بيبقاش فيها اي تكتلات. لكن لو حطينا البيضه الاول مع الدقيق وهو جاف بتعمل لنا تكتلات احنا مش عايزينها في قلب العجينه بتاعتنا. شايفين اهي؟ هي كده سمك العجينه احنا عايزينه اهي بالشكل ده. شايفين؟ هو ده بقى سمك العجينه اللي احنا عايزينه علشان خاطر نعمل بيه. معانا هنا بقى الجمبري بتاعنا او الروبيان، احنا منضفينه وشايلين منه كل حاجه اهو، وشايلين الخيط الرملي بتاعه. والجمبري من الحاجات اللي ما بتتغسلش بعد التقشير. هقول لكم بقى هنعمل فيه ايه. احنا عايزينه يفضل يعني ايه، عايزينه بالطول كده، مش عايزينه ياخد التدويره دي، على حسب الرغبه طبعا. هنعمل ايه؟ هنجيب البلانشه بتاعتنا ونبدا نعمل له فتحات كده، نقطع ايه العمود بتاع اللي ماسك الجمبريايه كلها كده، بيبقى عامل زي الخيط اللي هو ايه ماسك الجمبريايه. بعد ما بنعمل كده الجمبريايه بعرض السكينه بنتك تكايه خفيفه جدا اهي، بس مش اكتر من كده. هتفضل الجمبريايه معانا بالشكل ده لما نيجي نقليها. طبعا انا هعمله كله، بس مش هقعد اعمل بقى واحده واحده، لا انا هعمل ايه، انا هجيب جمبريتين كده مع بعض ونقول بسم الله اهم، نعملهم كده ونبدأ بقى نشق عشان نسهل بس على نفسنا. احنا بناخد شقة بسيطة جدا جدا، يعني ايه مش بنكمل الجمبريايه للاخر، هي يا دوبك بس احنا بنحس ان الايه الخيط اللي في النص ده اللي هو ماسك العمود الفقري بتاع الجمبريايه
او اتقطع، فبنعمله وبنشقه كده عشان يريح الجمبريايه. وبالاتنين كده بنتك تكه بسيطه اهي، نحس بطرقعه كده خفيفه جدا، بتروح الجمبريايه زي ما احنا شايفين اهي، بقت رخوه وبقت ايه مستقيمه. هعمل بقى الكميه واقول لكم بعد كده هنعمل ايه. هنبدأ بقى نعمل ايه بعد ما خلصت كمية الجمبري كده وفردناه بالشكل ده. بنبدأ بقى ايه نمسكه من الديل، هو باقي قطعة الديل بس فيه كده بالشكل ده، ما بنحطهاش هي في الدقيق، بنغمسه هو كده في الدقيق بالشكل ده وننفضه ونحطه بعد كده في الخليط اللي احنا عملناه اللي هي خليط الطنبورة. بنعمله كده وننفضه اهو بالشكل ده علشان خاطر يشيل معانا كمية من الخليط اللي احنا عملناه بالشكل ده. بننفضه اهو. هخلصه بقى وتعالوا هوريلكوا بقى هنقليه ازاي بالطريقة الجميلة بتاعتنا اللي هتطلعه مقرمش وجميل كده. انا شغلت النار على الزيت واهو منفضين الجمبرية بتاعتنا من الدقيق خالص. احنا حطيناها كده في الدقيق علشان خاطر تشيل معانا من الخليط اللي احنا عاملينه. بنقول بسم الله، لازم الزيت بتاعنا يبقى سخن. بنعمل كده اهي اهي، نبدأ نسيبها اهي. هو مش بياخد وقت خالص خالص، اهم حاجة ان الزيت بتاعنا يكون سخن ما يكونش بارد اهو. ومجرد ان احنا نحطها بتبدأ تحمر، ما بنغيبش عليها اهي. بنبدأ نعمل الكمية بقى كلها بالشكل ده اهي. احنا مش بننزل الديل في الدقيق خالص اهو، وبننفضها كويس اهي. شايفين يا جماعة التكة دي مهمة جدا جدا، ان احنا مش بنسيب الجمبرياية مباشرة في الزيت، لا احنا بنعملها ايه، بناخدها واحد اتنين كده من الجنبين واحنا ماسكين الديل علشان خاطر برضو تفضل مستقيمة معانا بالشكل ده. بنطلع بقى الجمبري اللي احمر اهو وبنطلعه على مناديل المطبخ بالشكل ده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين اللون تحفة، هو ما بيغيبش خالص، ما بنسيبوش على النار. الجمبري من النوع اللي لما بنسيبه على البوتاجاز نزود السوا عليه بيبدأ ايه يشد وما بيبقاش حلو ابدا. شايفين اللون الذهبي الجميل ده اهو، هو ده اللون اللي احنا عايزينه. هبدأ بقى اكمل الكمية واوريها لكم. ادي الجمبري بتاعنا اهو بعد ما خلصناه، شكله تحفة ولونه ذهبي جميل ومن جوه مستوي وجميل جدا. بصوا بقى انا حبيت اوريلكم لو سيبناه بصوا هتبقى مدورة ازاي، انما احنا بنمسكها نعملها زي ما قلت لكم كده في قلب الزيت من الناحيتين وبعدين بنسيبها. ومش هزوقها باي حاجة علشان ما اضيعش شكل وجمال الجمبري. باذن الله الوصفة دي تعجبكم وتنول اعجابكم واكون افدتكم. مستنية بقى لايكاتكم وتعليقاتكم الجميلة اللي بتسعدني.